شيرات العزبات شابات. يا حلا لبس لك ماما، روح روح ولدي لبس لك. كي راكم الشيرات؟ لبست بدعية، ضحكوا ولا قعدوا؟ يا هذاك الشرا اللي شريته لبست بدعية. قعدوا هكا جاري. عندي حبي وعندي حبي، لبس الحبي. طالع لبس لك. كي راكم البنات؟ زغرتوا. دير لهم سلام عليكم، سلام عليكم وعليكم القالمه. القالمه ولا القايمة؟ القايمة. وعليكم القايمة. لا قالمه انا. وجلمه نوض تعمر جلمه، جلمه في نص ليالي مظلمة. هذيك تقيسي لها كتفك؟ واه ما نقولكش لا، يعطيني. انا قلت لهم اليوم ما غاديش كاع نلبس حاجة هكا تاع، كنت باغي نلبس السروال وكاع. اختي قالت لك اهلا اهلا، الحمد لله ولدي، اهلا حبيبتي. بطلت كي جاتني البدعية، روح ربي البدعية صاي البنات. قالت لك يا عمري الله يحفظك، ديروا ال j'aime البنات، ربي يعطيكم كيما هكا ان شاء الله ويرزقكم ان شاء الله الزينة تاع الاطفال. قولوا امين. ديروا ال j'aime البنات، ديروا جمجموا. راني رايحة بالبدعيه اليوم. راني رايحة بالبدعيه وغدوه نغسل شعري، مازال ما غسلتهش راه مدود. اصبر اصبر، على بالكم بلي بياض كي دوشت له بياض. ابو تفليقه ها صبر، ابو تفليقه، ابو تفليقه ولدي سميته ابو تفليقه البنات، ولدي ابو تفليقه. قارع قارع ابو تفليقه، راني ما شطت له كيما ابو تفليقه. شوفوا حي خسر خسر شعر تاع ابو تفليقه خسر. ها قارع، ها قارع حوجي، ها قارع. ارواح شو نعاودو نرجعو مشطط بوتفليقه. ها الوراثة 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 اختي الجزائري. بوتفليقه، ها بوتفليقه كي راك؟ كي راه يشوف؟ ديروا ال j'aime، ديروا، قولهم ديروا لي ال j'aime طاطاياتي، ربي ان شاء الله يعطيكم كيما انا، باش يكونوا عاقلين ماشي كيما كيفي قبيح. انا قبيح، انا بوجي بزاف، انا بوجي بزاف، ما بغيتش نجمع في بلاصة، ما نبغيش، ما نحملش، ما نحملش. ومهبل ماما، مهبل ماما، غير اللي نلقاها ناكلها. ها هو بوتفليق، ها بوتفليق، ها بوتفليق، ها انا بوتفليقه. اقول لهم انا بوتفليقه، بوتفليقه. جاتني غاية البدعية ولا نروح نبدل؟ قالت لك ربي يخليه لك، سلمك حبي، ربي يخليك عمري، وربي يرزقك ان شاء الله يا ربي. شكون هذه اللي قالت لي؟ شاناز، الله يرزقك شاناز سي اش، الله يرزقك ان شاء الله ويعمر حجرك ويعطيك الاطفال، وإلا ما عندكش الله يزوجك بصاحبك. قولي امين، كاع عندكم صحابكم. الله يزوجك بصاحبك ان شاء الله، وربي ان شاء الله يعطيك معاه دراري، وان شاء الله تديهم مهميته هكا باش ما تهبلكش. خلايا يهبلوا العزايجات اختي، يهبلوا. لا بصح اغلبيتهم يهبلوا، surtout هنايا، surtout هنايا. قالت لك ماما علاه العزايجات، علاه علاه، ما بغاتش عليكم. سبحان الله. اختي ندعي لها دعوه من القلب، مانيش باغيت لها تنغبن شانيز سي اش. ها لا كاين عزايجات كي الصحابات، ماشي كاع. لا اختي ما تقوليليش العزايجات كي الصحابات ولا هاد الصحابات ما يتعاشروش. امال كاين اللي طايرات يا خلايا، على كنا طايره. قالت لك كاين كنايت اللي طايرات، واش انت كناية طايرات؟ حنا قافزات وكل صباع بحرفه وشاطرات ونطيبوا ونحطوا لهم يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. انا ولدي نتزوج بها قاوريه، ديها قاوريه، يعني باغي نشوف غير العين الخضراء اختي، باغي نصح رانا باغيين نسقموا المنتوج الجزائري. اخلايا نقعدوا غير في العرب نبدلوا. ها شيلات راح ندير غير هذاك الشوابين. ها اختي الجزائر زينة، الجزائر. تقولوا لي البنات جاتني شابه ولا ما جاتنيش شابه؟ قولوا الصح، قولوا الصح. البدعية كي جاتني قولوا الصح، ولا نروح نلبس؟ قولوا لي هاني، قولوا لي جاتني غاية ولا ما جاتنيش شابه؟ قولوا الصح البنات، قولوا. ها قارعوا نقلع الخمار اختي باش تشوفي la taille. قولوا لي البنات، شتو الوحدة كي تكون طويلة 1.70 م. كل. كلشي يجي عليها حبيبتي، ماشي بونتو دخان. ها كلشي يجي عليا انا علاه. ها من عندهم هكا حوجي انا والبدعيه تاع البلاد كي شابين. وي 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 وي، غير كيما هكا ونروح البنات، نروح هاك وصاي. كنت باغية نلبس والله لا بطلت، خفت ولدي يبهدلني. صايرة رايحين صحة وجدي الكواع تاع اللوطو، بقى عندي ساعتين. ها صاي ما رفدي انا ال sac à dos فيه الحليب والماء. كلشي راه واجد. كل شيء. هيا الصحة ني جاي. عجبتني البلاد الشيرات. شيرات خاصني كريه في وهران، خاصني كريه في وهران البنات. راني باغية في وهران نرقب على البحر. نحكي همي للبحر عاقل يا قلبي، ما نحكي همي للبحر اختي، ما نحكيش للعرب، ما فيهمش ال confiance على البنات. ما خصنيش الصحابات عبدي انا يخضروني. وي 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 البنات، من بعد راني خارجه والله قعدتكم ما تنجبع. شبح لو قلت لك روعه يا عمري، ربي يخليك. اروى مواح الحب، مواح مواح، مت عليكم انا، مت عليكم يا عمري. ريتاج top، ايلين عويناتكم نتوما les top، وانتوما les top، وانتوما لي شابين، وربي يعطيكم الخير والخمير ان شاء الله. الله يعطيكم ماكم متمنيين، ويعطيكم غير الحاجة الشابة، ويعطيكم الدراهم والصحة والدراري وراحة البال، surtout راحة البال. قلت لك راكي من خليني ندعي لهم، راني مسافرة. دعوه المسافر، دعوه المسافر مستجابة. موت عليكم. كي نوصل نديكم ال live نروح عندهم. قلت لك انت طويلة وبقوصه. موح فاتح حفظك.